حجي، نبدي بداية. تنطي اول يومين رافع مناعة وبكتيريا نافعة. هذا. هذا. خاشوقة مال اكل ب3 لتر. اول يوم وثاني يوم. حلو، اول بالماء. يومين. حكي عدل؟ حكي عدل. انطيت يومين من عنده. ثاني يوم العصر تعشي الطيور نص عشه، ايش تخبط؟ تخبط من هذا قبل لا تعشي بنص ساعة القبق بلترين مال ديدان. حكي عدل؟ قبل لا أعشي. ايه، تعشي الطيور. تشرب من عنده. ساعتين وتبديه. بديه. طبعا نظيف. تنطي ماي نظيف. حكي حلو. بديته. ترجع ثاني يوم هم تنطي بكتيريا نافعة ترفع مناعتها. حكي عدل؟ تنطي هم يومين. يومين. ايه. ايه، على الخاشوقه ايش قد؟ نفس الشيء. خاشوقه مال اكل ب3 لتر. كملنا الديدان والرابع مناعة، خلصنا من خلصنا عندها. منها. حكي عدل؟ حكي عدل. تنطي منظف كبد يوم واحد. يوم واحد. القبق ب3 لتر هذا. ورا ذني. ورا ذني. حكي نظيف، قباغ على لترندلا. ب3 لتر. ثلاثة، عرفت. خلصنا منين من هذا. خلصنا منه. ترجع تعالج السومونيلا. القبق ماله هذا ب3 لتر. القبغ الواحد. ب3 لتر. 3. يوميا تنطي لمدة 8 ايام. بس العصر انطيه. بس بالعشاء على برودة، ثاني يوم الصبح بديه انطي ماي نظيف. خلصنا من عنده. خلصنا. ترجع تنطي هم يوم واحد منظف كبد. كم يوم هذا؟ 8 ايام. 8 ايام. ترجع تنطي منظف كبد. هم يوم واحد. يوم واحد. شو يبقى عندنا؟ انه بنرجع علما للكنكر فطريات. القبق ب3 لتر هذا. تعالج بيه لمدة 5 ايام. جره واحدة. جره واحدة. كمية الكنكر فطريات لازم مرة منظف كبد. أعطي على يوم مود واحد. اي، على مود افتهمك. كبد. إيه، أنظف. والكلى يتنظفه. كملت ذني؟ ايه، فدوه. هذن الباقيات، هاي القطرة هديه مال فدوه. القمر. رحت لك أبو عبيس. خليها وين؟ على العلبة، يعني على اللحم. قطرة واحدة فقط. قطرة هدية. جيد، وهذا الشامبو هديه. فدوه رحت لك سالم. ايه، هذا الخاشوقه مال الاكل ب10 لتر، هذا فيتنامي مال امين الجاف، طبعا هاي شركة هاي رصينه. بالسبح؟ اي بالسبح. بالاسبوع تسبح من عندها مرة واحدة. هاي الخميره البلجيكيه وهاي الحمضيات ينخبطن بالعلب، يعني انت تعالج ماكو مشكلة ذن بالاكل. يعني لا عادي. اي عادي عادي، ماكو اي مشكلة. الطخيم شيله اول شيء. لا. كيفي. شو وقت ما يعجبك. يعني ما عليه شيء. اي، ماكو مشكلة. على إيش قد طبق هذا؟ من هنا وخاشوقه مال اكل من هنا بكيلو علف. وصلت خاشوقة الفكرة؟ بقبق. ايه. ها هي. هاي هي. مشكور ابو عبيس. انا خادم. سالم.